اوف يا يابا، شلعوا قلبي. يابا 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 يابا. ولا بالله، شو تريد؟ يابا خلينا نروح للزوراء، كلش احبها، اصلا انا اموت على الزوراء، احبها بقد الطلبة. يابا يابا يابا، نروح للزوراء ومن هناك نروح حديقة الحيوان حتى نشوف القرودة. انت قرد، لو ما قرد ما تحب القروده. اي يابا، نروح لحديقه الحيوانات، اريد اشوف الفيل. اي. ابني قام يطير فياله، ولا كان هسه هذا ابوك الرجال اللي قدامك راح انقرض، ما شفت الفيل على الطبيعة. انتم ليش ما تفرجون عليه بافلام كرتون وتشوفونه؟ بابا. ها بابا. اريد اشوف النمر على حقيقته. على حقيقته ليش؟ حتى اقترب منه. انت؟ إيه. دعبولي. إيه. تقترب من النمر؟ إيه. شغال خنطه خنطه هيك، وعنده مخالب يخلبك تخلب. يعني النمر عنده مخالب؟ طبعا عنده مخالب. ما يخالب، احنا ما نخاف من عنده. ها. والله احبه نموري يا حبيبي، العب مخدوده. يلعب مخدوده. هو يعاض؟ لا يبوس. شلون يبوس؟ يبوس. النمر هيك يبوس. خوب انت تعبون؟ إيه. ايش يسويك مثل الفستقايه ياكلك والله النمر شكله. يابا يابا يابا. ولبابه شلعت قلبك داقف، خلينا نشوف الزوراء انفتحه انغلقه. انا اقول انفتحه. انا اقول فتحة. انا اقول انفتحه. انا اقول فتحة. نروح ونشوف. امشوا يا طلابة الطلابة، غير مزعطة شلع قلبه بيها. عود اشتري لنا شبس. قرودي قرودي. اسكت. قرودي. دعبولي. نموري. ايش نموري؟ يلا. ها؟ ها عمي. ها. ها ايش قلت لكم؟ مش باب الزوراء مسدود هذا؟ صدوق مسدود. ها. خلينا نشوف ذيك الباب الثانية. باب الثانية؟ إيه. والله قتلتني انت يا ابو. حرامات. حرامات، روح الباب الثانية. يلا. بدي امشي. اوه هذا الباب الثاني هم مسدود. بابا يعني شو ما اشوف قرودي، ما اشوف قرودي. يعني ما شفنا نموري، ما شفنا نموري. والله قتلني دعبولي ودعدوشي. خلينا نشوف اكو باب ثالث بكت مفتوح. يابا يابا. ولبابه شلعت قلبك دمشي. مو قلت لكم هاي الباب الوحيدة المفتوحة. والله مفتحة امشي. يعني راح اشوف نموري؟ لا شوف نموري. بابا. قرودي شوفه. لا مرت النمر. مرت النمر هم نشوفه. يابا يابا يابا. ولبابه. الله، ليش ما نروح نلعب هاي الوزه؟ شنو؟ الوزه هيك. وزه بطه، وزه شنو؟ هي بالقراءة مكتوب وزه. الله. ايه هاي تقضيتها بس الله. يابا يابا يابا. ولبلابه شلعت قصتك هاي، شو تريد؟ ايش بيك؟ من نروح نلعب هناك بالمرة. وين تلعب؟ ماكو احد، بس احنا طناطله بالمدينة. خلينا نشوف هذا الرجال اللي يدير المدينة، نسيله نقول له شنو سالفة الوادم ما تجي؟ قصدك المسؤول؟ شو اسمه؟ المسؤول. ايه هو هذا المسؤول. انت وين انا متصبح بيه من؟ وين حتى الوادم طيرتوها في القصص هاي؟ الله. السلام عليكم. السلام، اهلا وسهلا. شلونك عمي؟ الله يخليك. عمي قل لي بلا زحمة، انت تدور هاي المدينة؟ نعم عمي. ايش عجب الوادم ما تجي، بس هاي الدواليب وبحتها تتقلب؟ عمي مو اكو هواية من الناس ما يدرون مدينة الزوراء مفتوحة. اي هي بيها ثلاث ابواب. ثلاث ابواب. بيها بابين انغلقا لاسباب رسمية. وبيها الباب الجنوبي اللي يطل مباشرة على مدينة الالعاب. هذا الباب منا. هذا الباب مفتوح. على الزيتون. على الزيتون، هذا الباب مفتوح وكل وسائل الراحة موجودة بالمدينة. حلو. بيها العاب، بيها مي، بيها كهرباء، بيها مرافق صحية، بيها حراسات امنية. حلو. يعني هذه كلها متوفرة بالمدينة. واحنا نتمنى من ادارات المدارس يجيبون ويسوون سفرات للمدينة ومن الاطفال الحلوين حتى يتمتعون بهاي المدينة وبالعابها الحلوة. وان شاء الله هي موجودة لخدمة الاطفال الحلوين. يابا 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 بلابه، هي هاي اطفال، هاي حلوين، هاي نغمين على قلبي. شردون؟ نروح نشتري شعر ولد، شعر بنات. امشوا امشوا امشوا. والله ضوجي مراجيح وجدد، ليش ما تجي الوادم ما اعرف. خل اروح انا اتلهي بيهن شوي احسن. لزمتني انت يا نبي السلام عليكم. اهلا عمي. يا ولد ابو ثرب. يا عمي. يا هلا مرحبا. وين لين؟ بس لا انت كان صاعد على الحصونه هاي. يا عمي شوية اتلهى بيه. تتلهى ايش قد روحك من صاعد عليهن؟ صدق كذي؟ ليش عمي؟ شلونك؟ الله يحفظك، شلونك؟ شنو انت هنا تشتغل؟ اي عم، انا هنا اشتغل. ايش تشتغل، مرجوحة؟ شنو مرجوحة؟ اه. عم، انا هنا أنا مشغل مال ديلاب الهواء، مال هاي الحصين اشغل. آه، ما شاء الله، الحصن كاتل الجوعي والله. اي عمي. اقول لك شو عجب، اقول لي شو ما مش ناس بالمدينه؟ عم، الوادي ما ادري ما تجي المدينة الالعاب. ليش؟ ما ادري، الظاهر عم، الحكي بيناتنا. إيه؟ الوادم تخاف. عمي، لا تسوون اشاعات. تخاف الوادم مني؟ ايش تخاف الوادم؟ تخاف. بس بالاشاعات هاي عمي، الامور زينة ان شاء الله، تتحسن نحو الاحسن. اي عم، الله يسمع من حلقك. شا انت اذا ابو مدينة هيك تقول الوادم شلون، شا غير تشد الوادم؟ وهي الوادم تخاف، شو نسوي لهم يا عم؟ آه، ما شاء الله، ما شاء الله، عجبني هذا الحصان. اي عمي. هم سمين هم عنده ثرب. يابا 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 يابا. ولا بالله بشيل على زردومك، شو تريد؟ يابا، خلينا نروح المراجع نلعب بسيارات المداعمه، ترى بالعيد بنحصل ازدحام. هم هنا ازدحام وبالشارع ازدحام ومداعمه، هو الشوارع متروسه مداعمه. شو تسوي؟ نشوفها سئله بيش الركبة. آه، بيش الركبة مال السيايير؟ 250 حج. يابا، يابا، يابا. غالية داقف، خلينا نعامل تغسل هالوجه هذا، مش غالية على الطفل؟ وهذا الطفل شوفه. لا، هو سعرها هذا محدد. آه. بابا بابا، اريد العب المراجيح حتى امارس حريتي كطفل. الله يريد طفولته ابني. صدق صدق يابا، حتى نمارس حريتنا، لان ترى اذا ما نمارس حريتنا كاطفال ترى خاف ننحرف ونقوم نكبسل، انت السبب ترى. تكبسلون، شا غير سطرك بالقاع سطر. اي لا، ركبنا، ايش بيك؟ جد عصي. نركبكم بس لا تسوون وكاحه، هاي ما حل بيها، بس باللعب، دراسة ماكو، ادرسوا من تنجحون الملاعب كلها دخلكم للبيت. يعني جينا مرت الخلاء. اجيب، انت ايش عليك؟ هذول جهالي وانا فرحان، انت ايش عليك؟ وانا فرحان وياهم. يابا يابا، سمير. يمشوا امشوا. يلا. ها، تونستوا بالسيارة تداعم، تموتون على التداعم. يابا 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 يابا. واللي بلا بش العتمة دوره غير تحكي. ها، شنو هاللعبة؟ هذا يسمونه النفق المرعب. النفق؟ ايه. خاف مسدود، ازدحام. شنو ازدحام؟ نفق مرعب مال لعابات حتى يخوفكم. الله، اشوفه اشوفه. بس مو تخافون. لا، لا، ما أخاف. يلا، اريدكم سباع على ابوكم، ما تخافون. يلا. امشوا تعالوا، شو يلا ها. يابا، خوف ما نخاف من انا. لا تخافون، ابوكم قدام، هو يصد الهجمة. تصد الهجمة؟ إيه. انت ما بيك حيل يابا. لا، صعدوا، يلا صعدوا. يلا. ورا، مو قدام، ورا ورا، اصعد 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 اصعدوا، يلا صعدوا. ما خفنا. ما خفنا، الله. ابويا وينه؟ ما تخوف ترى. ما هو ابويا ابويا. وين؟ خاف يصير من سعلوه. ابويا. يابا يا وينك انت؟ انصري. ها ها. تقول انا اتلغى الصدمة. لا، شوي عندي التباس وي هاي السعلوه، ولا أنا نجدد مرة ثانية؟ نجدد. يلا نجدد. ما خفنا ما خفنا ما خفنا.